بالنسبة للعيالات اللي تيقيسهم الضوء من الماكينة تاع الصابون، في هاد الحالة أكيد أنهم ما عندهمش المربط الأرضي كي تنقولو لاطير، وفي حالة ما توفرش هاد الشرط يتجنبوا أنهم يستعملوها وإيديهم فازقين ولا ما لابسينش في رجليهم. في حالة إلا ما توفروش هاد الشروط كاملين يمكن لك تفاداي أي خطر. وقت ما بغيتي تجبدي من هاد الحوايج غادي تحيدي لها البريز وتجبديهم في خاطرك وتعاودي ترجعيه.